اول حاجه ما تخبيش حاجه صاحب الحقيقه حتى لو كانت هتزعله. مفيش راجل بيطمن لواحده كدبت عليه. الراجل ما بيعرفش يحكي، ما بيعرفش يقول اللي وجعه. لما تحس انه مهموم او مرهق ما تزنيش عليه، خليكي بس جنبه. مش الزوجه بس اللي بتحب تسمع كلام حلو، الكلمه الحلوه للراجل ممكن ترجعه طفل في ثواني. في عز تعبك حاولي تضحكي في وشه، بلاش تحسسيه دايما انك نكديه او بتشتكي من طوب الارض. خليكي الحاجه الحلوه اللي في حياته اللي بتنسيه اي تعب. الراجل لو حبك هيحب روحك قبل ملامحك. ما تهتميش بشكلك على حساب تصرفاتك. زي ما بتحاولي تلبسي اشيك واجمل لبس يليق عليكي علشان تعجبيه، حاولي برضو تعملي مواقف تعيش جواه وتثبتي له انك حلوه من جوه ومن بره. اهتم بيه قوي، لان الراجل الاهتمام بالنسبه له حاجه كبيره. اهتم باهدافه واحلامه وساعديه يكبر اكتر في تعليمه وشغله، وشجعيه وقويه، لان الراجل لو حب بياخد قوته وامله من حبيبته. واسنديه، كلمه منك هتفرق قوي. عوديه ما يهربش منك لاصحابه، عوديه يهرب من كل الدنيا ليك انت. كوني الحضن في وقت الوجع والوحده، كوني الاهل والصحاب في الغربه، كوني الفرحه في ليالي الحزن والضحكه في سنين الالم، كوني الراحه والسند والامل، كوني امه قبل ما تكوني حبيبته. خليكي النقطه الحلوه اللي بتنور حياته. بس كده، سلام عليكم.